إذا متابعينا الكرام، واحد الفيديو كارثي غادي تشوفوه الآن أمامكم على الشاشة. فيديو كيوضح لكم صراحة انعدام الهوية اللي كاينة في الجزائر. هما بالأفعال ديالهم كيزيدوا يأكدوا لنا بأن ما عندهمش الهوية، ما عندهمش الهوية. الفيديو اللي غادي تشوفوه الآن هو من المملكة العربية السعودية. كانت واحد المباراة ديال المنتخب الجزائري مع المنتخب السعودي. ما عرف صراحة المباراة ديالها في الحقيقة ديال الأمر، لكن على كل شد الانتباه ديالي هذا الفيديو هذا. هادو كانوا رافعين العالم ديال الجزائر في الملعب، فمشى عنده المذيع هذا ديال هاد الصحيفة هادي كيسولهم شكون نتوما، قالوا ودي بأننا جزائريين. وفاش سولهم من أي مدينة أنتم في الجزائر، أجوا تشوفوا معايا الصدمة. أجوا تعالوا لتكتشفوا معي الصدمة. شوفوا شوفوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. من وين انت؟ جزائري. من وين من الجزائر؟ ايش؟ من وين من الجزائر؟ كيف؟ من مدينة؟ وين city؟ وين city الجزائر؟ انا في شغل سفر الجزائر، انا في بنغلاديش. انا بنغلاديش. كيف تشجع الجزائر؟ انا شغل سفر الجزائر. سفر الجزائر. ايوه. طيب. وانت؟ ايوه شغل كيف تشجع سفر. الجزائر ليش؟ انا شغل سفر الجزائر. ايوه. 1 I love 2 3 FIFA Algeria. 1 2 3 FIFA Algeria. 1 2 3 FIFA Algeria. 1 2 3 FIFA Algeria. يا على تبهديله، يا على تبهديله. باش نشرح لكم دابا. دابا السفارة ديال الجزائر عطات فلوس لشي وحده من بنغلاديش، هادو اللي شفتو دابا، هاد الجوج هادو من بنغلاديش، باش يهزوا الراية ديال الجزائر ويدخلوا الملعب على اساس انهم مشجعين جزائريين. شفتوا على كارثة ولا ما شفتوهاش؟ عطاو لهم فلوس باش يديروا راسهم على اساس انهم جزائريين، باش يدخلوا الملعب، باش يقول لك 1 2 3 1 2 3 ويديروا راسهم على اساس انهم جزائريين. وفاش سولهم هذا المذيع هذا قال لهم منين نتوما؟ قال لهم حنا جزائريين. من اي مدينة؟ ما عرفوش يجاوبوا. في الاخر اضطروا للاعتراف، اضطروا انهم يعترفوا وقالوا لهم اودي باننا خدمونا السفارات الجزائر، جاو ليهم نيشان. شفتوا على كارثة الاخوان ولا ما شفتوش؟ شفتوا على كارثة ولا ما شفتوش؟ حنا فاش كتلقى شي مباراة ديال المنتخب المغربي في اي بلاصة، راه في الشيلي مؤخرا، في الشيلي، عرفتوا فين جات الشيلي؟ نوريكم فين جات الشيلي، نوريكم فين جات الشيلي. الشيلي جات في اقاصي الارض. شوفوا الشيلي فين هي، شوف الشيلي فين هي. بلاتي تفتح لينا هادشي مزيان، عندنا جوجل ماب. الشيلي فين هي، شو الشيلي؟ هادي هي الشيلي، في القاع ديال الدنيا، في القاع ديال الدنيا. والمغاربة طاروا من المغرب في المباراة النهائية، كنتكلم هذا ديال المغرب والارجنتين، طاروا من المغرب ومشاو حتى للشيلي باش يشجعوا المنتخب الوطني المغربي. هادو غير في السعودية، السعودية راهي قريبه بحكم الا جينا نهضروا على الشيلي، هادو غير في السعودية وما قدروش انهم، فين هو داك الفيديو الكارثي فين هو؟ ما قدروش انهم يصيفطوا جزائريين يشجعوا المنتخب، مشاو شراو بنغاليين، مشاو شراو بنغاليين. شفتوا على كارثة الاخوان ولا شفتوا؟ شفتوا انعدام الهوية بعدا ولا ما شفتوش؟ ولاو دابا بنغاليين كيديروا لكم دوري دارت، الناس ديال بنغلاديش ولاو كيديروا لكم دوري دارت، وعلم الله باش خلصوهم. القضية فيها دوري دارت. انتم الاخوان عاودوا شوفوا الفيديو. السلام عليكم. وعليكم السلام. من وين انت؟ جزائري. جزائري، قالوا انا جزائري، جزائري. هادشي اللي حفظوه، فهمتوا؟ هادشي اللي حفظوه. من وين من الجزائر؟ اش؟ من وين من اش؟ الجزائر؟ كيف؟ كيفاه يا خويا، كيفاه يا خويا تقول لي انا منين من الجزائر؟ وين مدينة؟ وين city؟ وين city الجزائر؟ انا في شغل سفر الجزائر، انا في بنغلاديش. هو من بنغلاديش، خلصاتو السفارة ديال الجزائر باش يمشي يدخل العالم ديال بنغلاديش. الجزائر. كيف تشجع الجزائر؟ انا شغل سفر الجزائر. سفر الجزائر. ايوه. طيب. وانت؟ ايوه شغل كيف تشجع سفر. الجزائر ليش؟ انا شغل سفر الجزائر. ايوه. I love 1 2 3 FIFA Algeria. هادشي اللي حفظوه، هادشي اللي حفظوه، هادشي اللي حفظوه. 1 2 3 FIFA Algeria. 1 2 3 FIFA Algeria. 1 2 3 FIFA Algeria. هربوا في حالتهم، ما هربوا في حالتهم. هربوا في حالاتهم، تفرشوا، فشل المخطط ناري، والفيديو طاح على يوتيوب. كارثة يا صاحبي، والله العظيم كارثة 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 كارثه. شفتوا انعدام الهوية الاخوان ولا ما شفتوش؟ شفتوا انعدام الهوية والخطوره ديالها ولا ما شفتوش؟ هذا هو انعدام الهويه، هذا هو انعدام الهوية في وضح النهار. كارثة يا صاحبي، كارثة كارثه. عطيهم فلوس للناس ديال بنغلاديش باش يدخلوا لكم العالم الملعب. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. السفارة ما عندها ما يدار، جالسة كتخلص الناس ديال بنغلاديش باش يدخلوا الملعب، باش يدخلوا العالم. ونهار كنقولوا لهم اودي راه نتوما ما كتعرفوا غير شراء الدمام وفرق الفلوس وكذا، كيقول لك لا لا ما كاش منها يا خو. هادشي شنو غادي نسميوه هادشي؟ هذه مباراة ديال كرة القدم ومخلصين عباد الله من دولة لا علاقة لها بكم باش يدخلوا يقولوا 1 2 3 viva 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 الزريبة، 1 2 3 viva الزريبة. هادشي غير مباراة في كرة القدم، اما الملفات الحساسة والدبلوماسية وداك الشيء علم الله شنو كديروا فيها، علم الله الفلوس اللي كتفرقوا فيها. كارثة يا صاحبي، كارثة كارثة. ما عندكمش البشر انهم يدخلوا يشجعوا، ضروري خصكم تشريو الناس ديال بنغلاديش. الناس ديال بنغلاديش ولاو كيديروا لكم دوري دارت. واه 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 واه. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. كارثة يا صاحبي، والله العظيم كارثة كارثة هاد القوم، كارثة كارثة كارثة. وهذا إن دل على شيء فهو يدل على انعدام الهوية. ديما كنقول أنا انعدام الهوية، انعدام الهوية ثم انعدام الهوية ثم انعدام الهوية. شكون واضحين؟ هذا الفيديو يلخص الحقيقة ديال الجزائر. هذا الفيديو يلخص الحقيقة ديال الجزائر. دولة منفوخة بالهواء فقط لا غير. ولا حول الله. صافي صافي يا الجزائريين، وليتوا بنغلاديشيين. تناسبتوا مع بنغلاديش. البنغلاديشيين ولاو تا هما كيقولوا لكم دوري دارت، اخرها هي هادي. لا غد ليه تلقى الهنود تا هما جاي عندكم يقولوا لكم دوري دارت. لا حول ولا قوة الا بالله. متابعينا الكرام، خلوا لنا الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم على هذه الكارثة وعلى هذه المزالة، ونشوفكم في فيديو قادم مع مزيد من التفاصيل والاخبار.